بتاع حضرتك. تمام. باشا انا بعد اذنك مش هستلم الاوردر ده. ليه يا باشا؟ هو مكتوب ايه؟ السيد مصطفى ترك، صح كده؟ انا اسمي حضرتك؟ السيد المهندس مصطفى ترك. طب الاوردر ده يا باشا انا اسف مش هستلمه، الفرز ده انا هاخده عقابا. يلا شكرا شكرا شكرا. تاني؟ اتفضل يا باشا. لا ده اوردر تاني حضرتك. اوردر تاني؟ باسم مين؟ هبه بس. هبه بسه؟ دي مراتي. لازم تحط اسم جدها في الريسيت. طب يا باشا معلش انا اسف جدا انا مش هستلم الاوردر ده تاني حضرتك؟ ليه بقى؟ ليه بقى؟ مكتوب المدام هبه بسه، المفروض يتكتب يا باشا المدام هبه بسه حرم المهندس مصطفى ترك. هاخد ده عقابا ليا برضه. معلش يا باشا اتفضل. شكرا يا فندم. عليا الطلاق من حرف التي من مستلم الاوردر تاني. مع السلامه. اتفضل يا فندم. ايه في ايه؟ في ايه؟ لا ده تالت بقى. تالت؟ مدام لولا. مدام لولا. طيب أيوة. دي والدتي. الاوردر مش هستلمه. ليه بقى حضرتك؟ هقول لك ليه. المفروض يتكتب ايه بقى؟ مدام لولا حرم والدة أيوة. السيد المهندس مصطفى ترك. بس كده. شفت كده يا باشا؟ ايوه ممتاز. اتفضل اتفضل يا باشا. خد يا باشا الابل باي. يلا عليا الطلاق من جذر التربيع من مستلم الاوردر. مع السلامه يا باشا. يا ماما بعد كده لما تتصلي باي اوردر هتقولي ايه؟ مصطفى ترك. لا المهندس مصطفى ترك او انج مصطفى. ايه ده انت بتعمل ايه؟ انا لقيت خناقه بس وانت بتتفرج. خناقه ايه؟ اتفرج على ايه؟ خناقه اللي انتوا وانت مالك انت بتدخل كده؟ انا مش هتفضل يا عمي ورا يا عم. يا عم اتكل على بسبب اللي مش مكتوب مهندس او انج مصطفى ترك. مع السلامه يا باشا.